إغلاق ملعب محمد الخامس دونور، الفترة من 15 أكتوبر إلى 30 نوفمبر، بسبب إجراء إصلاحات جديدة استعدادا لتسليم الملعب للاتحاد الأفريقي لكرة القدم قبل انطلاق كأس أمم أفريقيا 2025. السلام عليكم، تحية للجميع، جمعة مباركة. كنظن بان سمعت خبر اللي ما غيعجب حتى شي واحد، واللي غير يعني خبر اللي صراحة انا صدمني، فما بالك بالمسيرين ديال فريق رجاء والوداد. البارح تلقاو مراسله من سونارجيس كتقول لهم بان ملعب مركب محمد الخامس اللي هو d'honneur غيتسد من 15 اكتوبر حتى ل 30 نوفمبر، يعني نساو الملعب من دابا حتى لمور كاس افريقيا، لان 20 نوفمبر هو التاريخ الرسمي اللي غتاخذ فيه الكاف التيرانات، بمعنى لا الديربي، لا الماتش اللي غيلعبوا الوداد ديال الكاف، لا الباقي، يعني الدورات اللي غيتلعبوا كلهم سيروا قلبوا على terrain d'honneur غادي تسد. علاش غيتسد d'honneur؟ من اجل الاصلاحات. دخلنا عليكم بالله، ملعب تسد سنتين، وقبل منه تسد عام، وقبل منه تسد عام ونص، وتخسرت فيه الملاير ديال الملاير ديال الملاير، وعامين، والجمهور والمسؤولين والرجاء والوداد كيتسناو امتى يتحل باش يلعبوا فيه المباريات ديالهم، والناس كتكرفص، شي كيمشي يستقبل في محمديه، شي كيستقبل في برشيد، شي كيستقبل في العربي الزاولي، وكيقلبوا على التيرانات ويتضاربوا، والطاقة الاستيعابيه ماشي هي هذاك، والفلوس ما كاينش مداخل، وتجيو من بعد سنتين يتحل غيعاود يتسد من دابا حتى لشهر واحد. ما فهمتش انا، والله ما فهمت اشنا هي مازال هاد الاصلاحات اللي خصها دار، وعلاش بعدا تصلح وباقي فيه مشاكل، مشاكل كثيرة، منها غير مشكل بسيط من بين بزاف المشاكل اللي كنظن باقيين رغم الاصلاح باقيين كيعانيو منها. كيفاش دايرين ascenseur فين ما يطلعوا مع عبد الله يوقف. جريتو على المدير الجهوي اللي هو سي البوجنيني بسبب هاد المشاكل. كيفاش الملعب يلاه تصلح باقيين فيه اخطاء بحال هادشي؟ ملعب تخسرت عليه الملايير وقلتو صافي ولا واجد وما غيتسدش، غاعاود يتسد، ما يتلعب فيه ديربي، ما يتلعبوا فيه حتى شي ماتش من هنا حتى لشهر نوفمبر. فين مشاو الفلوس؟ فين كانت هاد الاصلاحات؟ اش غيديروا هاد الرجاء والوداد؟ اش غيديروا؟ بغيت نعرف الرجاء والوداد اللي بايعين les loges، بايعين ال VVIP وال VIP وبطاقه الاشتراك، اش غيديروا؟ كتقولوا لهم عاوتاني سيروا تموتوا، سيروا قلبوا لكم على حل. ومني كيخرج جيل زاد كيتكلم على المشاكل وكذا، كتبداو تخرجوا الوزراء والمسؤولين، لا حنا في طور الانجاز، حنا هذا خاص شوية الصبر. واحد خرج قال لك المانيا عندهم نفس المشاكل اللي عندنا. ما عرفتش هذا واش عنده عقل ساوي ولا كيضحك علينا ولا ما فهمتش شنو واقع. راه حشومه هادشي، راه عيينا من هاد العبات، عيينا. بغينا نعرفوا علاش الملعب تسد عامين، خسرت فيه زبالة ديال الفلوس، وتجي دابا تعاود تقول للرجاء الوداد الملعب غادي يتسد من دابا، ماشي غادي يتسد في 20 نوفمبر اللي هو التاريخ اللي حنا عارفينه كاملين، غياخذ الكاف التيرانات باش انهم يمشيو يديروا فيهم الملصقات وداكشي باش يوجدوهم لكاس افريقيا. يتسد من دابا من 15 اكتوبر حتى شهر واحد. حقا ما حقا في المراسله اصلاحات، اش من اصلاحات؟ اش من اصلاحات غدير وسط الموسم؟ اش من اصلاحات غدير دابا؟ اش من اصلاحات وانتم يلاه سديتو عامين باش كنتو كتصلحوا فيه؟ الا لقيتو فيه خلل، وقبل ما تقولوا اصلاحات قولوا غنفتحوا تحقيق. شكون هاد الناس اللي داروا هاد الفضيحة اللي قبل منه تفتح تحقيق وباقي لحد الساعه ما عرفناش المصير ديالو؟ واش نتوما كتزيدوا تشعلوا في عباد الله؟ دابا هاد les ultras ملي غيسمعوا هادشي اشنو بغيتوهم يديروا؟ شارين بطائق للخيرات 12000، 13000، كيعمروا ال terrain، كيتسناو يجوا الماتشات، اشنو بغيتوهم يديروا؟ يصفقوا لكم، يقولوا لكم برافو على هادشي اللي كديروا فينا؟ حشومه وعيب هادشي اللي كيوقع في المغرب، راه بزاف، خصوصا هاد d'honneur راه ولا ماشي نقطة سوداء، ولا عقده ديال الجماهير وديال المسؤولين ديال الوداد والرجاء. ما يمكنش كل عام حل سد، حل سد، حل سد، وعامين والناس مبهدله كتضارب في التيرانات، وتجي دابا تقول عاوتاني ال terrain غيتسد. علاش غيتسد ال terrain؟ حنا قلنا ال terrain غيتحل، ما بقاش غيتسد. جوج دارت الاصلاحات الاولى، ومن بعد ملي غيقرب كاس العالم دار فيه اصلاحات اخرى، وراه واجد لاستقبال d'honneur. الا غيتسد، غيتسد في شهر 11، في الاخر شهر 11، في 20 في شهر 11، الملصقات، شي حاجة بحال موكا، النظافة كذا. انتوما l'ascenseur ديال ال VIP كيحبس بعباد الله، كبار الشخصيات. تصوروا كون كان طالع فيه انفانتينو ولا طالع فيه موتيسيبي، بلا ما نهضروا على هاد الناس هادو ما عندهم قيمتهم، وقف به. علاش هاد l'ascenseur كيوقف؟ علاش هاد المشاكل اللي سمعنا لقيتوها مؤخرا كاينه؟ اش من اصلاحات داروا ولا باقيين بحال هاد المشاكل؟ شكون المسؤول؟ دابا شنو بغيتو الرجاء والوداد يديروا؟ شنو بغيتهم يديروا؟ بايعين واحد الرجاء بايعين 400 ديال مليون ديال les loges وعندهم ال VIP وال VVIP. شنو بغيتو يديروا دوك الناس؟ يقول لهم سمحوا لينا اربعة ولا خمسة الماتشات؟ ماشي ماتش. كون غير تسد في 20 بقى ماتش ولا جوج وغادي توقف البطولة لان كاين كاس العرب، نقولوا ما كاين باس. يتسد من دابا، من دابا يتسد. ال retour ديال الكاف ديال الوداد ما يتلعبش فيه، الديربي ما يتلعبش فيه، الرجاء ما تلعبش فيه مع الدشيره وما تلعبش فيه مع الكوكب، والوداد حتى هي الماتش ديالها. شنو يديروا؟ مشيو عاوتاني يقلبوا على terrain حق العربي الزاولي. العربي الزاولي في الطاقة الاستيعابيه، واخا ملي غيمشيو العربي الزاولي اش غيديروا مع les loges، مع ال VVIP والناس اللي مقطعين وشارين، وهذوك les PDG ديال الشركات اللي كيجيو يتفرجوا وشارين les loges؟ اشنو غديروا مع les ultras ملي يخرجوا عاوتاني يبداو يحتجوا؟ تقولوا لا حقا كيديروا الشغب. راه هذا هو الشغب، هذا هو اكبر عنف، هو هادشي اللي كيدار دابا، هو ان ملعب عامين وحنا صابرين عليه ونجيو دابا نلقاو عاوتاني غيتسد. راه عيب وحشومه هادشي اللي كديروا في المغرب، وجاي جبتو حتى نقرب كاس افريقيا باش الناس عاوتاني بدات تحتاج تقولوا صوره المغرب، غادي نسيئوا للمغرب. راه لا كاين شي واحد كيسيء المغرب هو اللي كيدير هاد الممارسات، كاين شي واحد كيدير صوره ديال المغرب هو اللي كيدير هادشي. خليو ال terrain محلول يلعبوا فيه الفراقي. الا شي واحد دار شي مشكل يتحمل مسؤوليته ونعرفوه ويمشي للقضاء ويتفتح تحقيق. هذيك راه فلوسنا، فلوسنا. مرة وجوج وثلاثة واربعة وخمسه، خديتو 23 مليار في 23 مليار، زبالة ديال الفلوس باش تصلحوا ما صلحتوا حتى شي حاجه. كل مرة كنلقى نسمعوا راه فيه المشاكل. هذيك فلوسنا، فلوس الشعب اللي نتوما كنتو تخسروها على التيرانات، وفي الاخر نسمعوا حق ال terrain غيعاود يتسد. هادشي راه ماشي معقول وحشومه. ولا الناس خرجوا كيحتجوا بهذا السبب، هادشي ديال التراكمات ديال سنوات، اجتماعيا، سياسيا، اقتصاديا، الصحه، التعليم، الرياضه، وكنجيو اليوم عاوتاني خسروا زبال الفلوس على ملعب باش نعاودوا نسدوه. اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر، لان هادشي ما بقاش. عينا ما نصبروا وعينا ما نسكتوا وعينا ما نقولوا وراه التحقيق تفتح، راه غنسمعوا اشنو كاين. ما كاين تحقيق، ما كاين نتائج، ما كاين حتى شي حاجه. كاين لعبات، لعبات هو اللي كاين. تقول لي غيتسد دونور من اجل الاصلاحات، هو عامين كان مسدود ويلا تحل. هذا هو قمة ديال اللعبات. اسمحوا لي، انا بلغت الرسالة ديالي وقلت شنو كاين. مسؤولين ديال الرجاء والوداد دابا راه حالتهم حاله، كيقلبوا على شنو يدار، كيبقى يتحملوا الناس اللي خداو هذا القرار المسؤوليه.